عليك حالة وخلاص. دخلنا قد ما انت ما راقد. نور شيء غريب. تعب اليوم والله. قصة عليك قصة. ربي فرج البال. تلفزيون. سيرجيو. نور انت راقد 24 ساعة نور. هذا خلاص. أخيرا وبعد طول انتظار أعلن المجلس الرئاسي لحكومة الوفاق اعتماده برنامج الإصلاح الاقتصادي والبدء في تنفيذه في اجتماع عقده رئيسه فايز السراج ونائبه أحمد العيتيق مع كل من رئيس المجلس الأعلى للدولة خالد المشري ومحافظ مصرف ليبيا المركزي الشريف الكبير. إصلاحات تتضمن فرض رسوم على مبيعات النقد الأجنبي للأغراض التجارية والشخصية يتولى تحديدها رئيس المجلس الرئاسي مع محافظ المصرف المركزي في غضون أسبوع من الآن. ووفقا للقرار فإن نسبة من طياره كان شكلها احنا التكييف المفروض يلا. نعيش وعيش الليبيين توا. الله عليك الله. يلا 100 طلع قهوة وكذا. فكاش نور طيبة. لا واحد معك. جو 50 قرش والمية مجانا.
تفضل قهوتك. بارك الله فيكم يا شباب، بارك الله فيكم والله. موضوع الاصلاحات جديد ان شاء الله. ان شاء الله والله ان شاء الله صار لنا موضوع اصلاحات معناتها ان شاء الله الحمد لله. هاي يا حبيبي بعدين كيف 50,000 اصلاحات يا حاج، اصلاحات يا سراج صارت منها 3. زوز قهوه انت عندك شد. زود قهوه. ايه في قرش الواحد يعني فهمت. والله اصلاحات يا حاج. 100 بارك الله فيكم منورين. سلم اخوي قهوه تفضل. بس صار منا موضوع الاصلاحات الحمد لله بارك الله فيكم. شو الاخبار؟ شو الامور؟ ان شاء الله. شو في سندوتشات؟ المفروض كبكة وكل تحت السكر. قاعد لنا واحد. دينار. اصلاحات صار منها كلها ضد واحد قهوه. مليح يا فرحات، معناتها توا الدولار بينزل ب2.80 2.5 مليحة. بكل واحد يسافر يشوف العالم، نمشي نشوفوا أماكن أوروبا، نشوفوا الطبيعة وجو مليح. حتى الخبزة نزلت، أقل واحد يتجوز. شروفة مرحبا، شو الأخبار؟ شو الجو؟ تمام. الحمد لله. وين؟ جايكم القهوة، جايكم غادي عندي ليكم أخبار ما ليهاش حل، واحتمال مش حتصدقوني. مش كلمتك بكر قلت لك على الإصلاحات ودبي جاية. وجايك أنا مع دبي. ماشي. قصدي كلها تدوي ومعناش في الواقع، ما فيش حتى نور فيك يا صاحبي، نور فيك هي قصرتني نومي، شادها لي اصلاحات قول انت اللي شادها لي. قال فين؟ نوض اصلاحات. تلا كماليات تنوض يا رجل. نوض كان بتعبي بنزينه لينا 3 ايام يا رجل، ما عندناش بنزينه. نوض الشيء اللي فتح نوض.
تنوض يا إصلاحات رجل. انت شدال اصلاحات، تي اصلاحات شنو؟ تنوض. شو رايك في موضوع الاصلاحات اللي ان شاء الله حيصير في ليبيا؟ ان شاء الله اهم حاجه هي الدولار ينزل. هو الدولار من ينزل كل شيء تبدا نازله، كل شيء تبدا رخيص، واللي يبدا المواطن يبدا مستريح وياخذ حاجه بسيطه، مش كل شيء غالي. تو شيشه المشروب ولت ب 7 جنيه و10 جنيه، وين اللي بياخذها؟ ولا ولت القهوه ب 50 قرش. ولت القهوه ب 50 قرش، هاي الزوز ب 50 قرش واخذهم انا 50 هذه بدينار وهذه 50. يعني في موضوع الاصلاحات والله ان شاء الله يصير منهم، يعني ندعو من الله ان ربك يوفقها وتوفق ليبيا وترجع ليبيا زي ما كانت زمان، وان شاء الله ترجع الامور زي ما هي، يعني ترجع لتخفض الاسعار والناس تعيش في رفاهيه وفي عز ان شاء الله باذن الله ان شاء الله. باذن الله الامور تمام، وباذن الله يصاير منها الاصلاحات حتى الاسعار في تزول ملحوظ ان شاء الله. لاحظت اليومين الاخيرات اللي فاتوا ان شاء الله تمشي الامور.